السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه وسلم. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني من الفيديو اللي فات. تعالوا كده معانا، بما اني الحاجة ديت عاملة ترند على التيك توك وعلى الفيس، ولما جربتها لقيتها جميلة، حاجة كده بين الكيك وبين البسكوت، فهي جميلة جدا. فتعالوا نجربها ونعملها، ومكونات من البيت، ومش هتاخد الا مكونين 2 بس. معلش معذرة، المانجرايد بيوقع التليفون فجأة كده وانا بصور بيقوم واقع، فانا اسفة معلش. نرجع تاني ونقول المقادير بسرعة. بس اللي لسه ما دخلش قناتنا يشترك في القناة ويفعل الجرس عشان توصلوا كل فيديوهاتنا الجديدة من مطبخ سلوى. مبدئيا كده معاكي خلاط هاتي، معاكي كبه هاتي، معاكي مضرب يدوي. ورجعت لكم تاني، معلش انا بقول لكم التليفون عمال يقع، وما صدقت عبد الله يا دوبك عمل لي اي حاجه قبل ما نشوف ايه حكايه المانجرايد ده. كل ما نجيب واحد والله يعني الله يسامح الناس بقى، الغش بقى في كل حاجه. والله ده تالت واحد اجيبه وتبصوا تلاقوه جاي اليد اللي بنعلق فيها التليفون دي مكسوره. فنبدا كده مع بعض الوصفه. قلنا اللي ما اشتركش في القناه يخش يشترك ويفعل الجرس عشان توصلوا كل الفيديوهات الجديده من مطبخ سلوى. معايا هنا قلت لك عندك خلاط ماشي، كبه ماشي، انا ما عنديش شفشق الخلاط بتاعي مكسور، عندك كبه، عندك مضرب يدوي ماشي، كله هيمشي تمام. معانا كده لا السكر كده كتير شويه اهو. معايا كوبايه الا ربع سكر وبيضتين. حاجه جميله خرافيه، تنفعك تفطري الولاد يتغدوا، تشربوها بالشاي كده، تديها لهم في اللانش بوكس، وتوفري النهارده عشان تجيبي فينو وتدوري على الحشو اللي هتحشيه من جوه الفينو مبلغ والله العظيم 3. فدي حاجه حلاوتها بقى ان هي بتجمع بين ان انت ما انتش عايزه يعني لا تحطي حشو، ولا هتحطي مثلا حتتين 3 لابنك او بنتك في اللانش بوكس وخلاص. هنحط طبعا ايه شويه الفانيليا اهو تمام. تنسوناش في اللايك كده يا جماعه الخير، ما تنسوناش في اللايك الجميل بتاعكم، عشان اللايك هو اللي بيرفع الفيديو، اللايك هو اللي بيرفع الفيديو. واللي لسه ما صلاش على النبي لغايه دلوقتي يصلي على النبي. ومعانا طبعا هننزل بمعلقه بيكنج باودر، وهضرب الحاجه دي كويس. نستوني بقى شفتوا. وهننزل بنص كوبايه زيت. انا المانجرايد ده خلاني دماغي مش معايا. نص كوبايه زيت بس يا جماعه، مش اي زيت، هاتي زيت نظيف، يكون زيت ذره، زيت نظيف. انا بقولك عشان الوصفه ما تخسرش مني. هندلق كل الكلام الجميل ده معانا، وهنضرب ضربه كويس مبرحا كده، ونرجع تاني مع بعض. ورجعت لكم تاني بعد ما ضربنا كده. معايا هنا 2.5 كوباية دقيق، نخلاهم كويس قوي. هنزل بالخليط اللي انا ضربته كده ضرب حلو كده اهو تمام كده اهو. ننزلها كده كويس قوي. استنى بس يا مصطفى، اقعد مع عبد الله. انا جايه ماشي، انما انا جايه كده اهو. ننزلها حلوه قوي عشان الوصفه بس لازم ايه تكون كامله باينه كده. ماشي، هنقلبها بالمعلقه كده اهو زي ما انتم شايفين. طبعا هي يا جماعه هي هتعوز دقيق تاني، بس انا مش هحط دي عشان هقول لكم انا هعمل ايه. تمام اهي هي سايله كده اهي. هنقلبها بالمعلقه، انا مش هنزل بايدي خالص دلوقتي اهو. تمام سايله كده زي ما انتم شايفين اهي تمام. حاضر بس استنى بس يا مصطفى اهي. بصوا هي كده زي ما انتم شايفين طريه جدا. انا هقسم العجينه دي اهي، عايزه اقسمها بس الاول انا بتوب يعني اهي زي ما انتم شايفين كده اهي. العجينه دي بين البسكوت وبين الكيك اهو زي ما انتم شايفين كده اهو. هاخد دي كده اهي، وعندي معلقتين كاكاو
معلقتين كاكاو اهو هنزل فيهم زي ما انتوا عارفين العجينه طريه، انا زي ما قلت لكم اهو انا مكتره لها الكاكاو يعني معلقتين، عشان انا عايزه لونها تبقى حلو كده زي الوصفه اللي هي جايبه الترند دي. بصوا بقى انا طبعا هعجن دي كويس قوي، وهحط على دي معلقتين 2 دقيق وهلمها، ونرجع تاني اوريكم قوام العجينتين ازاي، وهوريكم هنعمل فيها ايه تاني. ورجعنا تاني بعد ما كده اهيت زي ما انتوا شايفين كده، هنقسمها 4 تربع. طبعا انا قسمت اللي هي الشوكولاته يعني خلصتها وقمت قسماها، وهنبتدي نعملهم كده اهوت زي ما انتوا شايفين كده اهو. جربوها صدقوني والله، يعني هي يا دوبك بيضتين وكوبايتين دقيق ونص كوبايه السكر بس. هنبتدي نعمل بقى هنا، هنبتدي اهو هنبتدي نعملها. انا هعمل معاكم بس انا عايزه بس ثانيه واحده يا مصطفى حبيبي اهوت زي ما انتوا شايفين كده اهو ونقوم حاطينها كده، ونجيب واحده سمراء اهي تمام اهوت نقوم برضو لفينها كده. السمراء بس بتقطع شويه، بس هنظبطها برضو، مش هتقول لا يعني هنظبطها. ليه؟ لان الكاكاو جه كتير شويه، رغم ان انا حطيت لها معلقه زيت اهو تمام كده اهي. مفيش حاجه خالص، انا بوريكم كل المقطع عشان لو حصل معاك اللي حصل معايا ده ما تيأسوش يعني اهو. وبرده نفس الطريقه، احنا كده عايزين ندوبهم مع بعض، يعني مش مشكله تمام. هناخد واحده كمان بيضه، هفتحهم ال4 زي ما انتوا شايفين كده، وارجع معاكم تاني اوريكم هنعمل ايه. الشكل الاخراني اللي وصل معانا لغايه دلوقتي يصلي على النبي ويفعل الجرس ويحط اللايك الجميل بتاعه. رجعت معاكم تاني. بصوا انا عملتها زي ما انتوا شايفين كده اهو، يا رب تكون واضحه كده. هنبتدي نعمل ايه بقى، عشان احنا عايزين الشكل الموجه فيها كده اللي هو الاسمر يخش مع الابيض اهو. هنبتدي نعملها كده اهو زي ما انتوا شايفين كده اهو، وابتدي اقسمها كده اهي، وارجع تاني معاها كده اهو زي ما انتوا شايفين، وادخلها كده. المهم ان انا هعمل كده الحركه دي 3-4 مرات عشان اوريكم، يعني انا بوريكم كل خطوه اهوت، انا ماشيه معاكم خطوه بخطوه اهو تمام اهو. هعمل فيها كده كام مره بحيث ان انا عايزه الموجات تخش مع بعضها كده شايفين اهو هبتدي برضه اقطع كده اهو، واقوم جايبها كده، وهعملها كده مرتين بس 3، وهاجي اوريكم الشكل الاخير وهوريكم هنعمل فيها ايه. يلا حطوا اللايك الجميل بتاعكم ونرجع تاني مع بعض. ورجعت لكم تاني كده، خلصتها اهو زي ما انتوا شايفين كده اهي. هجيب معايا ورقه زبده هنا، هبتدي عاوزها زيت، انا مش عاوز الصينيه، عاوز ورق الزبده عشان ما تلزقش معانا خالص اهي تمام اهي، تطلع منها بكل سهوله اهي. وابتدي زي ما انتوا شايفين كده اهي، شايفين واخده الموجه مننا الحلوه اهي. بصوا اهي عشان بس ما تفرش مننا اهي، وابتدي اعملها كده اهو زي ما انتوا شايفين كده اهو اهي، وابتدي احطها في الصينيه او الصاج بتاعك، ونعمل ايه، وادخلها على فرن 180، يعني المهم انه يكون وسط، نار وسط. هندخلها ونرجع تاني مع بعض. ورجعت لكم تاني بعد ما طلع من الفرن زي ما انتوا شايفين الشكل بتاعه ده اهو، زي ما انتوا شايفين اهو، هو كده زي ما انتوا شايفين. برد شويه، جيت طبعا سيحت معايا هنا شوكولاته مطبخ، اي شوكولاته عايزاها، شوكولاته بالحليب، شوكولاته مطبخ، بنسيحها وبنبتدي نقوم انا والله عملت الخطوه دي معاكم ورضيت احذفها، رغم ان انتوا عارفين المنجراد قرفني عبال ما اشوف لي حل فيه، بس انا بوريكم كل الخطوات عشان يعني ما تقولوش ده عملت حاجه وما عمل. يعني بصوا في قنوات لما بتحذف حاجه، انا عن نفسي لما باجي اتفرج والاقيها حذفت حاجه بتضايق. ليه؟ لاني بحب اشوف يعني احب اشوف الحاجه كامله كده عشان اعرف انفذها.
فطبعا زي ما انا قلت لكم والله دخلتها الفرن يا دوبك خرجت، بس يعني مفيش دقايق بعملها كده عشان ايه قبل ما يمسك تقوم تديني لمعان كده يعني او زي ما انتم شايفين. طبعا انا مش هقطعها دلوقتي الا لما يعني بصوا هسيبها بقى ساعه تبرد في التلاجة وهرجع معاكم تاني. واللي وصل معانا لغايه دلوقتي وما حطش اللايك الجميل بتاعه يحطه، ودعموا لنا القناه كده باللايك يا جماعه. والنبي احنا عايزين القناه كده ايه تكبر، عشان ان شاء الله عندي حاجات كتير حلوه، وباذن الله كده لو شجعتوني هبتدي يعني نمنتج وننزل يوم بيوم وهنزل. بس يا مصطفى تمام اهو عشان ما تبقاش تقيله. هو بصوا بين البسكوت وبين الكيك، يعني بين البسكوت وبين الكيك كنت عملت معاكم فول القناه خالص بسكوت يعني شبيه لده خالص وحلو قوي وجاب مشاهده حلوه. شوفوا بقى كل ما ترزعوه كده تبتدي تديكي لمعه كده وتديكي ايه شكل حلو. هحطها تبرد كده ساعه ونرجع تاني مع بعض. ورجعنا معاكم تاني بعد ما حطيتها في التلاجة ساعة كده، ساعة ونص. جبتها قطعتها بس عشان ما اطولش عليك الفيديو. زي ما انتم شايفين كده، شايفين الجمال، يعني تقولوا بسكوت تقولوا كيكة، حاجة تحفة. الطعم بقى والله العظيم الطعم تحفة. في حتت بتقطع عن ورايا كمان هنا اهي بقى، يعني انا مش عايزة اقول لكم طعمها تحفة تحفة والله. مكونات من البيت ما كلفتناش حاجه. الشتا ده عايز حاجات زي كده بقى الولاد. هاتي كوبايه شاي بقى كده، شاي بلبن، وخش كده اقعدي بقى وعيشي مع نفسك انت او عيالك. بصراحه حاجه فخمه، حاجه جميله. الحاجات دي لو تشتروها من اي محل هتيجي غاليه جدا. احنا بكوبايتين دقيق والبيضتين ونص كوبايه السكر عملنا العظمه دي. نستاهل بقى لايك ولا ما نستاهلش لايك؟ يلا كده حطوا اللايك الجميل وفعلوا الجرس عشان توصلكم فيديوهاتنا الجديده من مطبخ سلوى. وهقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مع فيديوهات اخرى.